السلام عليكم المتتبعين ديالي، المتتبعات ديالي العزاز، المؤنسات العزاز. كدرتوا؟ لاباس عليكم؟ هانيه؟ اموركم مزيان؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الظروف. وهذه واحد العراضه دارتها لنا اختي، الله يجازيها بخير والله يكبر بها. شلاضه ديال الخضرة مع الدجاج معامر، يا سلام، داكشي من شغل يديكم، يا سلام يا سلام. والمهم دوزنا واحد العشية معها رائعه. تبارك الله عليها والله يخلي لها وليداتها. ايوا هذه هي العراضه ديالنا. وانا هادشي كلشي عارفو، المغاربة كاملين عارفو. حنا كنشاركو معاك، انا كنشارك معكم غير اليوميات ديالي، داكشي اللي درت تنحطو لكم، خرجت تنحطو لكم، معروضة كنحطو لكم. ما كل واحد خيرو في دارو، كل واحد راه خيرو في دارو. والله يرزق كل وحده ما كتمنى في خاطرها. وبشركم مباركة، والله يدخل عليكم العيد بالصحة والسلامة وبالتيسير وبالرزق. وهاد العشر ديال الحجة الله يجعلها لنا الله يجعل صيامها وصلاتها في ميزان حسناتنا ان شاء الله يا ربي. وكل واحد اللي تمنى شي حاجة الله يوفقه ليها ان شاء الله يا ربي، والله يسهل عليه، والله يعطي النجاح للوليدات ان شاء الله يا ربي، والله يسهل الامور لصحاب الباك، الله يسهل عليهم. واللي غيدوز الامتحان الله يسهل عليه والله يوفقه ان شاء الله. والدراري الصغار الله يعطيهم النجاح والله يعطيهم التوفيق ان شاء الله في حياتهم. واللي كيتمنى شي حاجة، خديمه ولا زواج ولا وليدات ولا المهم اللي كيتمنى شي حاجة في خاطرو الله يسهل فيها والله يسهل له فيها يا ربي. وانا كنتمنى ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله نمشي لذاك المقام ان شاء الله يا ربي، ندوز فيه شهر ان شاء الله. الله يرزقنا من حيث لا نحتسب، والله يوفقنا ان شاء الله باش نمشيو لذاك المقام ان شاء الله يا ربي. واخا الله لا يكلف الله نفسا الا وسعها، ولكن كنتمناو ان شاء الله يا ربي، والله يرزقنا ويرزقكم الزيارة ديالو ان شاء الله يا ربي، والله يوفق الجميع يا ربي. وهادو هما الدجاج، ها هي حطاتهم الدجاج عامر وداتو لواحد الفران طيبوا لها رائع، زبدة كما تيقولوا، طيبوا لها زبدة. ايوا وزينات بالبيض ديال السمان. ايوا داكشي داز زوين، ودوزنا عشية ضحكنا ولعبنا مع خالاتي ومع عيالات الويسي ومع الحباب ومع عكوزتها وعكوزتي، المهم وبنات خالتي. المهم دوزنا النهار رائع. وهذا اللحم بالبرقوق والمشماش وداك الاناناس زوقاتو هكا. ايوا كنقول لها شكرا على العراضه وشكرا على الضيافة ديالها وعلى الاستقبال، شكرا لها بزاف بزاف. وكنتمنى ما نكونش شهيناكم في هذا الشيء، كل واحد خيره في دارو، حنا كنشاركوا معكم غير اليوميات ديالنا. وشكرا لكم، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه.